حسب الخربطة مبين بالفم يعني باين. شو؟ شو بدك؟ نعم ماما مرام عم بقول لك. مين هذا؟ مين؟ شو مين هذا؟ حبه انت؟